اهلا وسهلا الوليدات. صباح vous allez bien j'espère انكم تكونوا بخير وعلى خير. بيان سور ترون كومان او الجذع المشترك هو واحد السنه في الرياضيات مهمه بزاف. الفو فيغ اتونسيون الله يرضي عليكم. جو سي تري بيان ان الامتحانات ما كاينينش في اخر السنه وهذه دونك ما كاينش ان نورماليزي، ما كاينش امتحان وطني. هادشي غيخليكم الا ما كنتوش جامعين ريوسكم تضيعوا في بزاف ديال المسائل اللي غير نورمالمون غتخليكم تخدموا في البكالوريا وانتم مهنيين او بعد البكالوريا وانتم مهنيين. الدروس اللي عندكم ترون كومان دروس جد رائعه وجد مهمه، سيرتو واحد الدروس معينه نحاول ما امكن ان نواكب معكم فيها باش العام الجاي وحتى في البكالوريا تكونوا في كامل القوى الرياضيه ديالكم باش تقدروا تواكبوا وتكونوا من المتفوقين في الرياضيات. الو الدروس اللي غنحاول نركز عليهم الله يرضي على وليداتي الدوال العدديه اسكون ابل لي فونكسيون نيميريك وحتى تريغونوميتري، يعني المسائل ديال سينوس وكوسينوس وطونجونت انسي دو سويت. دونك اختاريت نبدا لي فونكسيون نيميريك نظرا للاهميه القصوى ديالها في العام الجاي وحتى في البكالوريا. لي فونكسيون نيميريك بور فو دير نورمالمون في البكالوريا 70% ديال الامتحان كله كتكون تقريبا فونكسيون نيميريك. ولي فونكسيون نيميريك بيان سور امتى بديتوهم في السنه الثالثه اعدادي. في السنه الثالثه اعدادي تعرفتوا على بعض الانواع ديال لي فونكسيون نيميريك اللي هي بسيطه بزاف، الداله التالفيه، الداله الخطيه. ملي وصلتوا للترون كومان اتونسيون بداو كيعطيوكم شي مسائل واحده اخرى اللي هي اهم بكثير وشي مسائل اللي ما كنتيش ضابطها ما يمكنش نهائيا انك تستافد في البكالوريا او تقدر تفهم شي حاجه في البكالوريا. اول حاجه نورمالمون في لي فونكسيون نيميريك سي لو دومين دو ديفينيسيون ولا غادي نركز عليه في هاد لا سيونس. لو دومين دو ديفينيسيون سي لو بوين دونطري ديال لي فونكسيون. ما يمكنش لواحد التلميذ لواحد الطالب يدرس واحد الداله ويفهمها كيفاش دايره اللي ما كانش عارف الدومين ديفينيسيون ديالها. قبل ما نبدا حتى في الدومين ديفينيسيون نبغي نتكلم على داله، اش كنقصدوا بداله ولا اش كنقصدوا بان فونكسيون نيميريك. تو سامبلومون ان فونكسيون نيميريك بحال واحد لا ماشين كتدخل ليها واحد العدد وكتخرج لك واحد النتيجه. مثلا الا خدينا داله اف دو اكس ايكال 2 اكس، الا عطيتها واحد غتعطيني 2 لحقاش 2 اكس ضرب جوج في واحد غتعطيك 2. الا عطيتها 3 2 في اكس يعني 2 في 3 غتعطيني 6. داكوغ دونك قد ما عطيتها الاعداد قد ما كتخرج لي نتائج. دونك بحال واحد لا بواط كندخل لها اكس وكاينه عندها واحد لا صوتي كتخرج لي واحد العدد. داكوغ دونك لي فونكسيون نيميريك هما تطبيقات كيطبقوا على واحد العدد بواحد الصيغه معينه وكيعطيوني نتيجه. غير هو هاد الصيغ الله يرضي على وليداتي ديال لي فونكسيون نيميريك هناك ما لا يعد ولا يحصى من الصيغ ديال لي فونكسيون. تقدر انت مثلا نقول عطيني مثال ديال فونكسيون نيميريك، تقدر تقول لي هاد 2 اكس نيت، يقدر واحد اخر يقول لي موان 3 اكس، يقدر واحد اخر يقول لي اكس موان 1 سور اكس، يقدر واحد اخر يقول لي 1 سور اكس. دونك اون فوا كيل يا واحد لانفينيتي ديال انواع لي فونكسيون نيميريك. داكوغ دونك اش كنقصدوا بالدومين ديفينيسيون؟ الدومين ديفينيسيون تبع معايا مزيان هاد لي زيكزامبل اللي غندوي عليهم باش تفهم ما معنى الدومين دي ديفينيسيون. الوغ سي جو برون واحد لا فونكسيون عاديه سامبل سهله ماهله. الوغ قلت لك نعمزني مثلا عندي اف دو اكس ايكال اكس بلس 2. دونك هادي كتبان داله عاديه جدا. الا قلت لك واخا حسب لي الصوره ديال زيرو اش غدير نورمالمون؟ Tout simplement, tu vas remplacer x par 0. Donc, c'est 0 plus 2, c'est-à-dire c'est 2. احنا اللي قلنا دونك كنشدو واحد العدد كندخلوه في واحد لا فورمول كيعطيني عدد اخر. مزيان. الا كتحسب لي الصوره ديال واحد غتقول لي f de 1 tout simplement je vais remplacer x par 1, c'est-à-dire c'est 1 plus 2, donc c'est 3. Et ainsi de suite. بالنسبه لهاد لا فونكسيون بقى تعوض في لي زيكس حتى تسخف ديما تعطيك الصور. ما كاينش شي اكس غيسبب لينا مشكل. داكوغ دونك هنا نقدروا نقولوا على ان هاد الداله لو دومين دو ديفينيسيون ديالها سيتادير شنو هما لي زيكس كي سون اكسبتي بار سيت فونكسيون. تو تيب دو اكس اي نوع ديال الاعداد ممكن هاد الداله تحسب الصوره ديالو لحقاش حتى شي عدد ما غيسبب لها مشكل. علاش ما غيسببش لها مشكل؟ لحقاش ما غنطيحش او ما غطيحش دي بروبليم اللي غطيح فيه واحد لا فونكسيون جي غنكتبها لكم دابا. تبع معايا مزيان. J de x égale 1 sur par exemple x. D'accord. لاحظ معايا تحولت من سطر
من فونكسيون بولينوم من حدوديه للبسط على مقام. وهنا يقدروا نطيحوا بمشاكل. مثلا جي ديال واحد غيجي اي واحد غيقول لي ايوا صافي رومبلاسي اكس بواحد، غنقول لي عندك الحق رومبلاسي اكس بواحد، اذا واحد على واحد هي واحد. دونك لحد الان ما بانش ليها مشكل. اذا كانت مثلا جي دو دو غتقول لي واخا سيدي عاوتاني رومبلاسي اكس ب 2، ها هي رومبلاسي اكس ب 2 دونك 1 سور 2 هي 1 سور 2. تقدر تقول لي 0.5 ماشي مشكل. ودابا الا قلت لك دير لي جي دو 0 قول لي حتى هي جو في رومبلاسي اكس ب 0، انا متفق معاك. دونك 1 سور 0 يلا فكها هي من وحلتها. 1 sur 0 c'est quelque chose qui est incompréhensible، ما مفهوماش في الرياضيات، ما يمكنش المقام يكون فيه زيرو. اذا هاد الداله ما كتحسبش الصور ديال جميع الاعداد. كاين يمكن عدد او شي اعداد الله اعلم يسببوا لها مشكل بحال الزيرو. اذا هاد الداله لا تستطيع ان تحسب صوره الصفر. اذا بالنسبه لهاد الداله الصفر الي اكسكلو، الصفر خارج من المعمعه ديالها وما كتعرفش به. Donc là, tout simplement, on commence à parler de le domaine de définition de G, c'est-à-dire les x qui sont acceptés par G. Ou بمعنى آخر شنو هما الأعداد اللي تقدر la fonction G تحسب الصورة ديالها. alors لاحظ معايا كيفاش غادي نوضع الشرط. أول حاجة لي زاكولات. دونك x مرحبا بكل x ينتمي إلى R بحيث هاد لو سلاش كنقصدو به بحيث. دونك هاد الداله جي كتخدم بليزيكس اللي كينتميو لار بحيث تيل كو المقام شكون اللي في المقام اكس، المقام خصو يخالف صفر. اذا هاد الداله هاد لا فونكسيون مرحبا بليزيكس كاملين الا الصفر. شنو هو الرقم اللي تعلمنا؟ نقدروا نكتبوا ار نجمه او ار ايطوال. اش كنقصدوا بار ايطوال؟ les réels non nuls ou tout simplement l'ensemble R privé de 0 يعني محيد منه زيرو. ومن الأحسن نكونوا عارفين نوضعوا على شكل مجال. شنو المجال اللي غيكون عندي هنايا؟ وحلتي ما فيها باس تأمل معايا من موان لانفيني لبلوس لانفيني. هذه هي R، جميع الأعداد الموجودة في هذا المستقيم. كاين واحد العدد في الوسط الزيرو هو عدد مرفوض. إذا اش عندي هنايا؟ من موان لانفيني الى ما قبل الصفر، ماشي الصفر، ما قبل الصفر، وما بعد الصفر الى بلوس لانفيني. اذا كيفاش كنكتبوا هادشي على شكل مجال؟ نورمالمون كنقولوا موان لانفيني. نصيحه ديما موان لانفيني وبلوس لانفيني الانترفال كيكون جهتهم اوفير محلول ماشي مسدود، محلول ماشي مسدود، اوفير ماشي فيرمي. دونك من موان لانفيني الى ما قبل الصفر. باش نعرف ما قبل الصفر؟ ما قبل الصفر غنجعل المجال من جهه الزيرو مفتوح، يعني كيعني ان الزيرو راه ما كاينش معنا، كاينه لا فالور اللي قبل من الزيرو. انيون باقي اعداد وحدين اخرين مورا الزيرو كنستعملوا انيون يعني اتحاد. وكذلك زعما هو المجموعه الاخرى من مورا الزيرو الى بلوس لانفيني حتى من جهه الزيرو كيكون الانترفال اوفير يعني الزيرو ما كاينش. بهذا الشكل هذا المجال يمثل هذه المجموعه ويمثل هذا الشرط. إذا لاحظ معايا أن من يحضر المقام on a fait attention المقام doit être différent de zéro. d'accord. alors هنايا غادي نبدا نكتب دابا بعض المسائل اللي خاصك تنتبه ليها. ملي كتكون عندك لا فونكسيون سمعني مزيان فيها بسط على مقام، انت دير في بالك ان هذا المقام خاصو يكون نعم سيدي يخالف الصفر دائما. كيف ما بغى يكون هذا المقام، كيف ما بغى يكون هذا المقام elle doit être impérativement différent de 0. d'accord. سواء كانت في x، سواء كانت في x moins 1، سواء كانت في x carré moins 2، سواء كانت في x carré moins 19. دونك توجور المقام كيل كو سوا داكشي اللي فيه، بيان سور كندويش على اعداد عاديه، كندوي على x حاضر، كيل كو سوا داكشي اللي في المقام elle doit être différent de 0. d'accord. مزيان. هذه من جهه. من جهه اخرى كاين واحد النوع اخر ديال الدوال اللي غاديو تشوفوا تما خصكم تمرنوا عليه وتعرفوا كيفاش تحددوا الدومين ديفينيسيون ديالو. تبع معايا. دونك لا كملنا هذا حيدنا علينا جي. دابا مثلا غنقول لك اش دو اكس تساوي مثلا نعم سيدي جذر مربع
ديال اكس ناقص واحد. غنجيو غنقول لك نعم سيدي حسب لي اش دو 3 واللي ساهله. في لا ميم فونكسيون اون فا رومبلاسي اكس بار 3 دونك 3 موان 1 سي 2. اذا بقات عندي لا راسين كاري ديال 2. لا راسين كاري ديال 2 عدد مقبول ما فيهش مشكل. تبع معايا اذا قلت لك دابا حسب لي اش دو 2 de la même manière tu vas faire la racine carrée, tu vas remplacer x par 2 غتكون عندك 2 moins 1 donc c'est la racine carrée de quoi de 1 ou la racine de 1 c'est 1 donc ماشي مشكل. إلا قلت لك دابا h de مثلا 0. Encore une fois, on va reprendre la formule de h, on va remplacer x par 0, donc 0 moins 1, la racine carrée de moins 1, وهنا غنقول لك stop. ما يمكنش يكون عندي وسط لا راسين عدد سالب باسكو سا نيكزيست با. اي راسين كاري وسط منها خصو يكون بوزيتيف. علاش؟ باش نشرح لك شنو هي لا راسين كاري. لا راسين كاري تو سامبلومون ملي كنقول لا راسين كاري دو 25 بحال كنقول شنو هو العدد اللي غنضربو في نفسه وغيعطيني 25 سي 5. لا راسين كاري ديال 81 سي 9. دونك توجور لا راسين كاري ما يمكنش شي عدد نشدو نضربو في نفسه ويعطيني السالب. داكشي ما يمكنش نلقاو وسط لا راسين كاري السالب. ما كاينش شي عدد نضربو في نفسه ويعطيني السالب. انا نتحداك واخا يكون العدد سالب. ناقص 3 في ناقص 3 سي 9. moins 2 في moins 2 c'est 4. moins 1 في moins 1 c'est 1. لحقاش 1 fois 1 c'est 1. دونك ديما عدد اللي كضربو في نفسه كيعطيك شي حاجه موجبه. اذا ما يمكنش نوضعو وسط لا راسين كاري شي حاجه سالبه وبالتالي هنايا وقعنا في المحظور. الوغ كيفاش كنحددو الدومين ديفينيسيون ديال واحد لا فونكسيون اللي فيها لا راسين كاري؟ تو سامبلومون هنايا كيسكو جو دوا فير في الديبار نقول لهم بلاتي دي دو اش le domaine de définition de h, les x qui sont acceptés par la fonction h, donc x appartient à R, tel que ce qui est à l'intérieur de la racine carrée, je ne parle pas de la racine carrée, ce qui est à l'intérieur de la racine carrée, x moins 1, doit être supérieur ou égal à 0. Donc, بالموتان ممكن وسط لا راسين كاري يكون كيساوي 0 لحقاش لا راسين دو 0 سي 0. دونك لا راسين كاري ممكن يكون وصلنا 0 دونك ما عندناش فيها مشكل. دونك كنقولوا x moins 1 supérieur ou égal à 0. دونك هنا tout simplement x appartient à R tel que x supérieur ou égal هذه متراجحه من الدرجه الاولى. ان ايكواسيون دو بروميي دوغري درتوها في الاعدادي ندوز هاد موان زائد الجهه الاخرى يولي 1. وهنا الله يرضي على ولدي ضروري من ضبط المجالات. دونك في مجموعه التعريف في الدومين ديفينيسيون غادي نخدم لي زيكواسيون لي زينيكواسيون لي زانترفال لي طابلوتين. هاد اللعيبات كلهم نبغيهم يتسلخوا دو ا ا زد و افيك بيان سور خدمه باش كيبان هاد المسائل. دونك اكس سوبيريور او ايكال ا 1 كتعني من 1 بلس لانفيني اكس سوبيريور او ايكال ا 1 دونك من 1 للفوق ديما لانفيني بلس لانفيني لانترفال اوفير. هنا الا بانت لك او ايكال نورمالمون اون فيرم l'intervalle يعني حتى هاد لو 1 معانا مرحبا. الا كان ماشي مشكل، الا كان تحت من 1 تما فين كاين مشكل. اذا الدومين ديفينيسيون ديال اش هو شنو هو 1 بلس لانفيني. داكوغ. الوغ دونك دابا لو دوزيام برينسيپ شنو هو؟ ملي كتحضر لا راسين كاري. دونك الا كانت عندي لا راسين كاري دو نيمبورت كيل اكسبريسيون اش كنقول سكي ا لانتيريور ديال لا راسين كاري. Ce qui est à l'intérieur. Donc, ce qui est à l'intérieur, c'est l'expression A. Cette expression doit être supérieure ou égale à 0. D'accord? C'est le deuxième principe. D'accord? Bien sûr, on va faire des exemples, mais d'abord, il y a les principes. Donc, il y a maintenant deux principes. خاص الانسان يركز عليهم ويديرهم في بالو. الا كان عندي بسط على مقام، المقام دو اتر ديفيرون دو زيرو. الا كانت عندي لا راسين ديال شي حاجه، ديك الحاجه خاصها تكون سوبيريور او ايغال زيرو. دو برانسيب. دابا الا تخلطوا هاد لي دو في نفس لا فونكسيون، سيتادير عندك اون فونكسيون فيها بسط ومقام والمقام حاصل فيه مثلا لا راسين. بحال هذا الشيء هذا مثلا نقول لا مثلا ا سور لا راسين كاري دو بي. الوغ لاحظ معايا او ميم طون عندك المقام وعندك فيه لا راسين. دونك كيفاش غادي نقدر نخرج من هاد الورطه هذه؟ تو سامبلومون اش كتقول اللي في وسط لا راسين اللي جا في المقام خصو يكون سيبيريور ستريكتومون ا زيرو، ما يكونش كيساوي زيرو، اكبر قطعا من زيرو. داكوغ. بهذا الشكل غتكون رضيتي المقام ورضيتي لا راسين. دونك هنا هاد لوكا هذا
on doit faire très attention. Et qui qu'on a dit le bas le maqam فيه la racine, je reprends ce qui est à l'intérieur. Ce qui est à l'intérieur de la racine, tout simplement, doit être supérieur strictement à 0. D'accord? Donc j'espère bien que هاد الأمور تكون واضحة. Et maintenant, on va faire quelques exemples. Après, je vais vous laisser un exercice pour bien s'entraîner. Alors, on a vu F, on a vu G, on a vu H. D'abord, on peut choisir un autre exemple. Maintenant, on va K de X. Alors, K de X, il est on dit 3x moins 1 sur x plus 1. اش خاصني ندير دابا؟ عندي بسط مقام. Le maqam doit être différent de 0. Et donc je commence à définir mon domaine de définition. D2K égale x appartient à R tel que x plus 1 doit être différent de 0. Donc طبقت le principe اللي دوينا عليه قبيله هنايا. اذا هادشي اللي مطلوب مني في الاول. خاصني نحط المقام يخالف 0. داكوغ؟ لحقاش لو بروميير با الا خطأتي فيه كلشي غيمشي خاطئ. مي لو بروميير با الا حطيتيه مزيان داكشي الاخر كيحن فيه سيدي ربي. اون داكوغ سي بيان. دونك x بلس 1 doit être différent de 0. ودابا التلميذ كيحتاج انه يكون عارف لي زيكواسيون. ها علاش كنقول على ان الدروس السابقه ديال الرياضيات مهمه للدروس اللاحقه. سي هذه واحد المساله اللي واضحه وباينه في العالم كله. بالنسبه للرياضيات الدروس السابقه ديما كنبني عليها الدروس القادمه، والسنوات السابقه كتبني عليها السنوات القادمه. دونك ردوا البال لهذه القضيه. الله يعطيكم، ما حدكم باقيين في طرون كومان زريه السنطه سورتو في واحد لا ماتيير بحال لي ماتيماتيك. نورمالمون جو ندوا لاشي ريان، جو دوا اتر كابابل انني نفهم بزاف ديال لي بارتي باش يكون عندي حظوظ انني نمشي مزيان. دونك لاحظ معايا. دونك دابا نحتاج لي كونيسونس ديال لي زيكواسيون. هاد الايكواسيون بيان سور راها سهله ماشي شي حاجه اللي صعيبه. دونك كيسكو جو في ماتنون x appartient à R tel que tout simplement x doit être différent de moins 1. D'accord? Donc la valeur qui va présenter un danger pour la fonction k, c'est la valeur moins 1. Allège, parce que c'est clair. Si tu remplaces x par moins 1, tu auras un 0. Bien sûr, tu auras la difficulté. Donc le x, bien sûr, le x en général, la fonction doit être différent de moins 1. Alors comment on représente la condition? On peut dire que R, sauf le moins que tu fais, sauf إلا واحد le nombre اللي هو moins 1, elle est exclue. Maintenant, d'accord? Alors, si je vous demande de présenter l'intervalle ou la condition sous forme d'un intervalle, comment on va faire? Alors, écoutez-moi bien. Le R privé de moins 1, moins 1, tout simplement, le R, c'est quoi le R? هو واحد المجموعة ديال الأعداد مكسلة على واحد المستقيم. Le moins 1 quelque part, il existe là. هاد le moins 1 هاد الدالة ما حاملهاش، ما عندها ما دير به. C'est-à-dire les x sont acceptés à l'exception de ce moins 1. إذا من moins l'infini jusqu'à les frontières de moins 1. C'est pas moins 1, les frontières يعني قبل من moins 1 et après moins 1 jusqu'à plus l'infini. Du coup, on dit le domaine de définition ديال K. Comment je représente ça? De moins l'infini, le moins 1, union, moins 1, jusqu'à plus l'infini, ou bien sûr, عند moins 1, ديما l'intervalle qui est ouvert, يعني أن moins 1 راه ما كاينش، كاين juste la valeur اللي قبل منه وكاين جوست لا فالور اللي موراه، اللي هاد لا فالور اصلا حنا ما عارفينهاش اشنا هي، وحتى انسان ما يقدر يقول بالضبط لا فالور الموازنه شنو هي، حتى انسان في العالم، لحقاش المجموعه ار هي مجموعه فيها جميع انواع الاعداد، راه غير ما بين موان 1 و موان 1.0000001 كاين ما لا نهايه من الاعداد. حنا باش كنعبروا على هادشي ديزانترفال كنقولوا من moins l'infini avant moins 1 et après moins 1 jusqu'à plus l'infini. Donc là, l'exemple K. D'accord?
Maintenant, je passe à un autre exemple. نقدر نقول مثلا alors L de x égale مثلا x carré plus 4x moins 2. شنو هو le domaine de définition de la fonction L؟ كتفكر بان لك مقام؟ لا. بانت لا racine؟ لا. إذا sans hésiter, le domaine de définition c'est R. C'est-à-dire que la fonction elle accepte n'importe quel nombre. كتقدر تحسب الصوره ديالو. اذا هاد لا فونكسيون ما عندهاش مشكل لحقاش ما كاينش اللي غيطرح ليها المشكل، ما كاينش المقام وما كايناش لا راسين، دونك با دو كونديسيون. اذا مرحبا بار كامله. اذا كنقول من موان لانفيني jusqu'à plus l'infini, tous les nombres ils seront la bienvenue. D'accord؟ مزيان. دونك ملي كتكون عندك اون فونكسيون فيها سطر واحد يعني بولينوم ما فيها لا مقام جذر مربع، مباشره دوم ديفينيسيون سون ايزيتي سي ار. داكور. جو باس ا نوتر اكزومبل. نقول مثلا نعم سيدي دابا ار دو اكس ايغال لا راسين كاري de 2x moins 4. هنا je dois faire attention. ديما كنصور راسي واش عندي بسط على المقام، واش عندي لا راسين، واش عندي مثلا بسط على المقام فيه لا راسين. هنا تو سامبلومون عندك لا راسين كاري ديريكتومون. اي كيس كون ا دي او نيفو ديال لا راسين كاري نقول دي دو ار ايغال جور اللامه كنقول مرحبا بكل اكس ابارتيان ا ار tel que le slash كنعنيو به tel que يعني بحيث الشرط. Je récupère ce qui est à l'intérieur de la racine. 2x moins 4 doit être supérieur ou égal 0 en appliquant le principe اللي دويت عليه. Après كيحن مولانا في داكشي اللي جاي. Alors هنا bien sûr واحد متراجع عاوتاني premier degré سهله. دونك غنقول x appartient à r tel que 2x غنديبلاسي هاد moins 4 bien sûr غتكون لي 4. donc x appartient à R tel que bien sûr هنايا عندك 2 خاصك تخلص من 2. نورمالمون شنو هي لا لوجيك؟ خاصني باش نحيد 2 خاصني نضرب في لانفيرس ديال 2 يعني المقلوب ديال 2. شنو المقلوب ديال 2؟ هو 1 sur 2. دونك بحال عندي هنا 2x elle sera multipliée par 1 sur 2 supérieur ou égal حتى l'autre côté elle sera multipliée par le même nombre normalement. 2 كتمشي مع 2. attention j'ai multiplié par un nombre positif. ملي كنضرب في ان نومبر بوزيتيف واحد الترتيب لواحد التعطير ما كيتغيرش كتبقى الرمز هو الرمز. باغ كونطخ ضربت في عدد سالب هاد اكبر غتولي اصغر. هادي بين قوسين رد ليها البال. الا عندك تعطير وضربتي في عدد موجب التعطير كيبقى هو يعني الرمز كيبقى هو. الا ضربتي في عدد سالب هاد الرمز كيتقلب. دونك x appartient à r tel que le x doit être supérieur ou égal 4 sur 2 c'est 2. d'accord. دونك هنا تو سامبلومون عاوتاني داكشي اللي غنقراه فمي نفهمو بدماغي نكتبو بيدي اكس سيبيريور ايكال 2. اذا من 2 فوق من 2 الفوق. دونك تو سامبلومون او الا بغيتي تبسط الامور اكثر وحلتي ماشي عيب دير الرسم ديال المستقيم اللي كيعبر على ار اكس سيبيريور ايكال 2. اذا من 2 الفوق. لاحظ معايا انا قلت من 2. اذا 2 معانا حقا سيبيريور ايكال. Et tout simplement, l'intervalle de la fonction R, c'est 2 plus l'infini. Ça, c'est le domaine de définition de R. J'espère bien أن على الأقل تكونوا فهمتوا أو عرفتوا فكرة على شنو هو الدومين ديفينيسيون وأش كنحتاج في الدومين ديفينيسيون. اتونسيون التلميذ اللي غيكون عنده مشاكل في لي زيكواسيون لي زينيكواسيون لي طابلو دو سين نورمالمون ما فيها باس يمشي يخدم كيلكو زيكزارسيس في لي زيكواسيون لي زينيكواسيون لي طابلو دو سين يحفظ لي زيدونتيتي روماركابل يعرف كيفاش يخدم بالدلتا يعرف كيفاش يخدم بالدلتا باش سوا يخرج ايكواسيون سوا يحط ان طابلو دو سين. وغنلتقيو ان شاء الله في لا فيديو بروشين بور ترافاي ان اكزارسيس. ا تري بيانتو ان شاء الله. تشاو.